لا يعني احيانا يعني على الخفيف بتناقر مثلا مع لحد أخوي. الان؟ لا لا هلا خلص صار. خفت الامور؟ خفت. ايوه. لا شوف يعني هي المشاكل بشكل عام بتصير. تمام. وبقول لك دائما حتى يعني انه الاصدقاء والاحباء هم في حبهم لبعض كالاطفال. الله. اذا شفوا من مرضهم خرب الحب والعلاقة بيناتهم. دائما دائما يعني؟ دائما. لا مشبه يشبه. بدي افهم بس، هم بدي افهم. okay. هم راح ناخذ تليفون من الامارات معك عشان تشرح لي اياه من السعودية. معك البندري من السعودية مع محمد بشار. مين؟ بندري. كيفك يا بندري؟ الو السلام عليكم. كيفك بندري، شو اخبارك؟ الحمد لله، انا بنت مو ولد. اهلا وسهلا فيكي بندري، بقول لك كيف حالك معنا؟ والله الحمد لله. انت كم عمرك؟ انت كم عمرك؟ انا عمري 17. السؤال محمد بتسألك عن السؤال. الطفل يمشي من اي عمر؟ الطفل يمشي من اي عمر يا صديقتنا يا بندري؟ نعم نعم. الطفل يمشي من اي عمر يا بندري؟ هل هو من 18 شهر ل 20؟ ل 20 ولا من 10؟ الخيارات قدامك، انت بتحب تنقي؟ ولا من 10 ل 12؟ ولا من 10 ل 12 اللي هو الجواب الثاني؟ ولا من 22 ل 24؟ الاول. الجواب الثاني؟ ايوه ايوه.